مرحبا بكم في قناتكم قناتي. واخا ندوي على غلطانة والاخرين شنو الاخرين؟ ما ندويش عليهم بلاش. ندوي لجميله البدوي مثلا. لا ما ندويش عليهم. نمشيو لجميله البدوي. لا بلاش بلاش. جميلة البدوي. بلاش. جميلة البدوي. مشيتي حتى هي رجعتيها بحال شي كلونه. عمرتيها باللوان. حتى هي نقلناها. ماشي قضية. لا وحتى هي هزيناها من شي بلاصة. دابا نقول لك دابا هي السيدة جات دابا انا بغيت فيك الثقة. دابا انا بغيت نعرف جديد جدد راسك. دابا بغيت غير نعرف واش المشكل هو تنقلات ولا المشكل هو شي حاجة جديدة ولا المشكل هو اللمسة ولا المشكل هو الالوان. انا هادشي كله مشاكل فيك. اوه المشكل ديال الالوان والنقيل وما عندك لمسه وكتقول حقا اللمسة هذا داكشي علاش داواتنا كيقدروا يديروه. donc دابا ملي هاد المشاكل كاملين مبرزطينكم. شكون برزطت شكون؟ ما عرفتش هذوك الناس اللي تقول ما حقهمش ينتقدوك. لا من حق اي، انا اكبر واحد تنتقبل les critiques من عند اي واحد. شي يجي شي واحد يقول لي راه ما عجبتنيش هذه تنقول لي احترم ما عنديش. مهرجانات الالوان عندك هذيك هي اللمسة يعني la direction artistique. هذيك جداتي تقدر ديرها. دابا يا تخليني ندوي يا نخليك تدوي. لا ولكن انا لا عرفتي علاش؟ حيت داكشي اللي كيقولوا الناس دابا في دماغهم. جداتي تقدر دير حتى هي تخلط الالوان. زعلوك ديال الالوان، زعلوك شلاضه حريري ديال الالوان، قولي لها كيما بغيتي غير ولا ما خليتينيش ندوي ما غاديش نقدروا نتفاهموا. عرفتي علاش؟ حيت الكلام رد راه هي هذيك داكشي علاش اخذ وعطاء. اخذ وعطاء. سمح لنا على العربية ديالي مع الاخ جاي من تايلاند. لا جاي من الدار البيضاء من درب سلطان. ما كاينش الكرام ديال تحية الناس ديال درب سلطان اللي تنموت عليهم ديال المهرجانات ديال الالوان. واخا اللمسة ديال اي مخرج. دابا غندويو على الناس اللي تعاملتي معاهم والكليبات ديالهم داروا مشاكل كثير، مثلا اسماء المنور الكليب ديال عنده الزين. اش من مشاكل دار؟ صافي الكليب ديال عنده الزين قشله ديال عباد الله. كي الكليب ديال عنده الزين هذيك هي تمغربي دينا ديالنا. شحال غتوري الناس تمغربيت؟ لا ماشي غنوريكم تمغربيت. شنو هي هذه؟ وراه واقيلا السيدة طلعت خويبه. السيدة طلعت خويبه. لا سمعيني فاش تكون دابا شوف الصورة هذيك تتعرضي على اسماء بيناتكم ياك. انا دوي معايا تحرص على الصورة جمالية الصورة ديالها. دوي معايا في الكليب. ندوي في الكليب ما ندويش دابا في الصورة ديال الكليب ونشوفوا مقطع منه. شوفوا مقطع منه. شوفوا معانا. والله الا تلات بينا الايام تا ولينا كنشوفوا هاد القشله ديال عباد الله. حشومه كاع السيدة عرفتي ما تتعجبكش المغربيات؟ لا اسمح لي مغربية وافتخر. سالينا الموضوع يعني بلا ما تبقى تلوح اللومه عليا. نقول لك مرة اخرى. لا حيت مرة اخرى انا مذيعه جاية نحاورك نهار تكون في بلاصتك اجي سولني. لا واخا صافي صافي فاهمين انا وياك. زيد حتى انا مفاهمه انا وياك. هي لا بقينا مفاهمين حتى الاخر ديال الحلقة. هذه تا مغربيت. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite، ولا تنسى تشيك على باقي فيديوهاتنا.